السلام عليكم خاوتنا، رانا في باب الواد اليوم 28 افريل. قالوا لهم القهاوي، قالوا لهم بيعوا 3000 القهوة، خاطش ما على باليش علاش الدولة قالت لهم بيعوها ب3000. هيا كاع واحد ما خدم اليوم، فهموا كاع القهاوي واحد ما يخدم. راني درت عليهم بالواحد باش ما نظلمو حتى واحد. قال لك ما كاش، كاع طفاو الماشينات. شواكر بلاد شواكر، ما عجبهمش الحال كي قالوا لهم 3000، طفاو كاع الماشينات القهاوي. خاوتي partagez ال maximum باش تلحق الفيديو السلطات ونشوفوا معاهم هكذا. خاوتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.